أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يكاد البرق يكاد البرق يكاد البرق يكاد البرق يخطف يخطف أبصارهم أبصارهم كلما أضاء لهم أضاء لهم مشوا فيه مشوا فيه وإذا أظلم وإذا أظلم عليهم قاموا अभी सुने يكاد البرق يخطف أبصارهم كلما أضاء لهم مشوا فيه وإذا أظلم عليهم قاموا साथ साथ हाथ फेरते हैं ना يكاد البرق يخطف أبصارهم كلما أضاء لهم مشوا فيه وإذا أظلم عليهم قاموا. चले इसको याद करें दोहराएं.